حلقتنا النهارده هنتعلم مع بعض ازاي نعرف البرينتر الكانون MF 465 دي دبليو بالكمبيوتر او اللابتوب، مره باستخدام الكابل اليو اس بي ومره باستخدام الراوتر الواي فاي، وهي نفس الخطوات للبرينتر الكانون MF 463 دي دبليو. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نروح للفقره الاولى وهي خطوات توصيل البرينتر باستخدام الكابل اليو اس بي. فهنروح دلوقتي حالا للكمبيوتر او اللابتوب ونتبع الخطوات واحده واحده مع بعض. فيلا بينا. مبدئيا كده يا جماعه انا سايب لكم رابط تحت الفيديو في صندوق الوصف او ممكن تلاقيه في اول تعليق. لمجرد انك تضغط على الرابط ده هيبدا ان هو يحمل نسخه من اسطوانه التعريفات الاصليه المرفقه مع البرينتر، وهتنزل لك بالشكل ده. هنتك كليك يمين كده ونختار اكستراكت هير. هيطلب منك كلمه مرور من 9 ل1 عد تنازلي زي ما انتم شايفين كده، ثم اوكي. ثم دلوقتي بيبدا بان هو يفك ضغط التعريف، ودلوقتي التعريف اتفك الضغط بتاعه. هنفتح الملف ده تمام الى الاصفر ده. هنيجي عند الاختيار ده كده اللي هو نختار MINST او نفتحه عادي. هنختار يس، ثم هتختار اللغه بتاعتك. تمام، في لغه انجليزيه وفي لغه عربيه وفي لغه فرنسيه عادي. انا هختار اللغه العربيه. اوكي، ثم نختار تثبيت سهل. طبعا احنا هنوصل دلوقتي من خلال الكابل يو اس بي، فهنسيبها على علامه اللي هو الكابل دي. تمام، ونختار التالي، ثم هنختار تثبيت، ثم هنختار نعم. دلوقتي هيبدا يثبت الاربع تعريفات دول. تمام، هيجي لك الاختيار ده، انت ممكن تختار اللغه المناسبه ليك. انا هسيبها على العربيه ونختار التالي. ده برنامج التشغيل اللي هو التعريف. بعد كده هيبدا هنا اللي هو الام اف سكان ده برنامج المسح الضوئي او الاسكانر. ده هيبقى الحلقه اللي جايه ان شاء الله ازاي نستخدم الاسكانر في البرينتر. وده حاله الحبر، يعني الحبر فيه كام في الميه. وده جايد اللي هو اي حاجه عايز تعرفها في البرينتر هتنزل لك كملف دوكمنت. وفي الخطوه دي بيطلب منك انك تركب الكابل اليو اس بي الواصل من البرينتر والكمبيوتر او البرينتر واللابتوب. اهو دلوقتي انا ركبته كده، بيقول لك كيد انتظر التوصيل. لازم تستنى لحد يقول لك ايه تم التوصيل او تم الاتصال في الحته دي كده. او بص معايا كده، الجهاز متصل بالكمبيوتر، سيتم تثبيت برنامج التشغيل. يعني كده خلاص هنتك على خروج. ودلوقتي هيعمل صح هنا ويبدا يشوف بعديها الام اف سكان اهي عملت صح هنا. اهو بص كده اتثبتت. دلوقتي جينا بقى ايه للتونر ستاتيوس، حاله الحبر او حاله الحباره. هنختار انستا اهي كده اتثبت عندنا. ناقص ايه اللي هو بقى الجايد اللي هو الارشادات. هنختار تثبيت ثم نختار خروج. الاربعه اتثبتوا. هيظهر لك الخطوه دي هتختار عدم قبول، مش محتاجينها في اي حاجه. خلصنا الاربعه خلاص. هنختار التالي ثم نختار خروج. وبكده ثبتنا تعريف البرينتر وكمان تعريف المسح الضوئي باستخدام الكابل يو اس بي بالنجاح. ودلوقتي وصلنا مع بعض للفقره الثانيه وهي خطوات تثبيت تعريف البرينتر باستخدام الراوتر الواي فاي. فقبل ما نروح للخطوات لازم تتاكد ان علامه التردد دي ما عليهاش اكس، زي ما انتم شايفين كده ما فيهاش اكس حمراء. كده البرينتر متوصله بالراوتر الواي فاي. طب افرض دلوقتي انا ما وصلتهاش، هقول لك ارجع للحلقه اللي فاتت اللي هي وصلنا البرينتر بالموبايل، والحلقه دي هتلاقيني سايبها لك تحت الفيديو في صندوق الوصف او ممكن تلاقي في اول تعليق. وصل البرينتر بالراوتر وكمل معاه باقي الحلقه دي. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نخش في الخطوات على طول. هنمشي نفس الخطوات بالظبط. نرجع لبرنامج التعريف، اسطوانه التعريفات ديت، ونختار الاختيار ده اللي احنا اخترناه برضو. هنختار يس، هنختار اللغه بتاعتنا تمام عربي. اوكي، تثبيت سهل. هنختار اتصال بالشبكه اهو ده. المره دي هنختار من خلال الراوتر واي فاي ونختار التالي. هنختار تثبيت، نختار نعم. هتبقى نفس الخطوات بالظبط، مفيش غير حاجه زياده بس. هنختار التالي، هنختار يس. دلوقتي هتلاقي البرينتر قدامك هنا هيظهر لك بعد اللودنج دي ما تنتهي اهو البرينتر ظهرت لك MF 460 سيريز واخده رقم اي بي. هنختار التالي، هنختار بدء. خطوات بسيطه ما فيهاش اي حاجه تعقيديه اذا كانت من الكابل اليو اس بي او من الراوتر واي فاي، الاثنين نفس الخطوات بالظبط. دلوقتي خلصنا التعريف، دخلنا في تعريف الاسكانر واللي هو ما فيهوش اي حاجه اصلا هنعملها. بعد كده هنيجي عند التونر ستاتيوس هنختار انستال عادي، هي نفس الخطوات. اوكي، هنختار تثبيت، هنختار عدم القبول. وبعد كده هنيجي عند التالي دي ضغطه كده. وبكده ثبتنا التعريف من خلال الراوتر الواي فاي. طب دلوقتي انا عرفت البرينتر مرتين، مره بكابل ومره براوتر. عاوز قبل ما اجي اطبع ابقى عارف انا بطبع من الكابل يو اس بي ولا بطبع من الراوتر واي فاي. الموضوع بسيط. هنيجي عند كنترول بانل دي هنختارها كده على سطح المكتب. نختار ديفايس اند برينترز. هتلاقي البرينتر هنا متعرفه مرتين، مره اهي ومره اهي. سيبك من الفاكس دولت، عاوز اعرف انهي واحده اللي بكابل وانهي اللي براوتر. الموضوع بسيط. هنقف عند دي مثلا، كليك يمين عليها عادي جدا كده. نختار برينتر بروبرتيز مع نسيبنا من كلمه فاكس ونختار اللي هي دي كده. هتفتح لك اللي قدامك دي. هنختار بورتس دي، هتلاقي هنا علامه صح على يو اس بي، يبقى دي اللي من خلال الكابل اليو اس بي. هنرجع عند جنرال هنا ونمسح الكلام اللي بالازرق ده اهو كده ونكتب من الكابل
بس كده، ونختار اوكي اهي اتغيرت بقت من الكابل. دي اكيد بقى من الراوتر. تمام، عايزين نغير الاسم، كليك يمين برينتر بروبرتيز، هنمسح الكلام ده ونكتب من الراوتر اهو. اوكي كده قبل ما تطبع تقدر تختار انك تطبع من الراوتر ولا تطبع من الكابل اليو اس بي. في حاجات تانية عايزين نظبطها زي نوع الورق وحجم الورق والوش والظهر ومصدر سحب الورق. تمام، ودي حاجات مهمه جدا. هنقف على اي واحده فيهم، وعلى سبيل المثال من الراوتر كليك يمين برينتنج بريفرنسز، هنيجي هنا عند حجم الصفحه نتاكد ان هي A4، ولو ما فيهاش A4 بتختار A4. حجم الاخراج بنخليها A4. الطباعه على الوجهين نخليها على وجه واحد. نيجي عند مصدر الورق تمام كده نخليه الدرج واحد، ثم ابلاي ثم اوكي. وكذلك اللي من الكابل برينتنج بريفرنسز. تمام، نفس الحاجات بالظبط ديت. ليتر نخليها A4، نخليها A4. بيبر سورس هنخليها دراور 1. ابلاي اوكي. كده عرفنا البرينتر من كابل يو اس بي، راوتر واي فاي، عرفنا نحدد الفرق ما بينهم. كمان ظبطنا شويه اعداد زي حجم الورق، نوع الورق، طباعه الوجهين، مصدر سحب الورق. وبكده انتهينا من موضوع حلقه النهارده. اتمنى عجبكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. منتظر اي استفسار لكم بخصوص الطباعات. كان معاكم احمد السيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.